السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نشارك معكم هاد الكيكه. بسم الله. نبداو بالبيض. نديرو 3 البيضات ونديرو كاس ديال سنيده. نتمنى تفرجوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كيكه غير تجي واعره بالحامض، خصوصا اللي كيبغيو الحامض، عشاق ديال الحامض. متنساوناش باللايك، بارطاجيو، تعليق زوين. طحنوا هاد البيض وسنيده تيولي بيض باش كتجي هشيشه، كتجي كيكه واعره. نديرو كاس ديال الزيت او نديرو شويه وشويه، نكبوش كاس دقه واحده. هي كتطحن حنا كنكبو الزيت. نديرو واحد الشافيه ديال الفاني الخماره، نخليهم حتى الاخر. نديرو شويه ديال الحامض، القشور ديال الحامض، نديرو كاس ديال الحليب، نديرو كاس ديال الحامض، ماشي كاس كامل ديال الحامض، نص كاس ديال الحامض ونص كاس ديال الماء. كيكه كتجي كبيره وخص المول يكون كبير باش ما كتفيضش. كنبو في الفانيلا ونديرو الطحين على حسب على حسب الخليط ومواعينكم وميزانكم. نكبو النص ديال الطحين ونخلطو. ديك الساعه نبقاو نزيدو شويه بشويه باش ما تجيش قاصحه ثقيله بزاف. يكون الطحين منوع مزيان. الطحين مع برشوش، انا كندير الطحين على عيني وميزاني. نديرو منها، نديرو بالحامضه، نديرو واحد الفاني.
ندير واحد دانون. بصراحة دانون واحد ما كافيش، ولكن هذاك اللي كان 2 دانونات باش كتجي تزين مزيون. خلطناه مزيان وندهنو دابا كيكة ونذوقو بالحامض. اللي بغا تذوقو بشي حاجة اخرى تذوقو بحال اللوز، كاوكاو، فرمباز، فريز، اللي كان. وانا فضلت الحامض حيت درتها بالحامض. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. صحة والراحة. نتمنى تجربوا هاد الكيكة وتردوا عليا. كيكة كتجي زوينة بالحامض. نتوما كتجي هشيشة وفوخة، كتجي زوينة. السلام عليكم، تهلاو براسكم. نتمنى تخليو في صالحكم زوين. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.